بسم الله. اليوم في هذا الفيديو غنهضروا على كيفاش هذا الفن ديال الاغواء تيصنع لينا بنادم بحال العبد اللي ما عنده ما يدار من غير انه يتكونيكتا مع الدريات ويخصص الحياة ديالو كاملة على قبل الدريات. هذا الفيديو غيكون قاصح. غنبداو بالمثال ديال خونا زكريا، غنعطيكم امثلة من الدراري صحابي ومن الناس اللي كنعرف اللي كيديروا هاد الاغواء هذا، وفي الاخر غنعطيك واحد البديل صحي ديال الاغواء. نبداو دابا. غادي نهضروا على هاد الناس ديال الاغواء. غادي نشدو واحد من المنظرين ديال هاد الفن هذا ولا هاد التخربيق هذا، اللي هو الاخ زكريا الخضيري. والاغواء اللي كيمثلوا هاد الاخ هذا اللي سميتو زكريا الخضيري تيطيح من القيمة ديال الراجل اصاحبي. وتخيل دابا نتايا كيقول لك مثلا دير هاد الطريقة وكيفاش تفهم العقل الباطني ديال الانثى، وكيفاش انك تفهم الهضرة ديالها على اساس انك دا. نعطيكم واحد القاعدة في الحياه، ديما تنقول شي قاعده، زعما هادشي كنخدم به انا. une fois كتحاول تفهم شي واحد، عرف باللي درتيه فوق منك. كنتمنى تكونوا فهمتوها. une fois كتحاول تفهم شي واحد، كت intéressa انك تفهمو، عرفوا انه ربحك. اذا انت بادي خاسر بواحد zéro. الناس كاملين اللي تيقلبوا على هادشي ديال الاغواء وكيف اوقع فتاة في حبي وداك الشيء، انت خاسر دابا بواحد zéro. قبل ما تدخل الفيديو راك خاسر بواحد zéro. ولا دخلتي للفيديو وركتي عليه ودخلتي ليه، غتلقى نصائح. كمثال زعما الا صيفطات لك message ما تكونش disponible، تعطل شوية باش تجاوبها، هضر بهاد الطريقه، ما تقولش هاد الشيء، الى اخره. ولا لقيتي راسك تطبق هاد الشيء، عرف باللي الحياة ديالك غادا في واحد الطريق اللي ما مزياناش. الا لقيتي راسك عندك الوقت باش انك تصيفط لك دريه message وتبقى تسنى واحد نص ساعة باش تبان، زعما راك ما مساليش، راك غير حمار صديقي. مع احتراماتي للحمار، ولكن راك غير حمار، حيت على الاقل الحمار كيدير واحد العمل في الحياه، عنده valeur ajoutée. الحمار يقدر يهزك من بلاصة X لبلاصه Y. الحمار انسان ذكي، الحمار حيوان ذكي لدرجة انه تيحفظ الطريق الا مشى منها مرة واحده. داكشي علاش كيهربوا فيه الحشيش في الريف، كيهربوا فيه الحشيش حيت كيحفظ مزيان الطريق. انت راه ما عندكش هاد les compétences استاذ. اذا كلمة حمار كبيرة كثيرة في حقك. وانا كنعرف بزاف ديال الحمير في l'entourage ديالي، même كانوا صحابي قدام من هذا النوع ديال الحمير اللي كيتباهوا بانهم انا وقفت على واحد الدريه اليوم اخويا، والله توقفت على خديت النمرة ديالها. هي زيد كملها. وبحكم انني كان انا انسان تنسمع للناس، تنسولهم وتنت intéressa للناس، زعما الا هضرتي معايا غالبا غتلقاني كنسمع لك. الا كنتي زعما صاحبي ولا شي واحد تلاقيت معاه، غتلقاني كنطرح غير الاسئلة وتنسمع. تنبغي، عندي واحد الهوايه، كنبغي نفهم الانسان الاخر، كنبغي نعرف كيفاش كيفكر. انا نعطيكم واحد القصة حقيقيه، غنبدل الاسماء باش ما نوقعوش في المشاكل. ايوب في 2019 كانت عنده 22 عام. هاد ايوب انسان نقولوا plutôt زوين، طويل، عنده forme عاديه، تتباهى بانه كيطيح الدريات، انه واعر في داكشي ديال الدريات. عرفتي كنتلاقى معاه، فاش كنت كنتلاقى معاه كيدوز ساعات وكيعاود لي قصص الاسطورية ديال السي ايوب، وانا كالعادة كنبقى نقول ليه: ايه ويلي، والله الا واعر اصاحبي، كيفاش درتي ليها؟ وايوب كيزيد يفرض القوة ديالو عليا. انا كنقول ليه: ويلي، درتي ليها بحال هكا؟ ما علينا. حيت ايوب هذا كان من الناس اللي كيمشيو مع الدريات بزاف، واللي شفتي من بعيد غتقول انه واو، هذا عنده كاريزما، هذا فنان اغواء. ولكن انا حيت كنت صاحبو كنت عارف مزيان شنو تيطرا في الحياة ديالو. هاد ايوب هذا كان كيتقمع اكثر بزاف من انه كياخذ نمره. مثلا الى دوا مع 10 الدريات، يقدروا جوج يعطيوه النمرة و10 8 يقمعوه. وهذوك جوج اللي عطاوه النمره، دوك جوج اللي عطاوه النمره، تقدر وحده تجاوبو وحده لا. راك انت عارف. اذا ال taux ديال ال conversion، الناس ديال ال e-commerce، راه المغرب كامل ولا كيدير ال e-commerce، donc غتفهموا هاد les mots clés، قليل بزاف، قليل بزاف. نعطيكم واحد المثال اخر، هذا ماشي ديال ايوب صاحبي، هذا ديال الراجل اللي اثر واللي اول واحد اخترع هاد les techniques ديال سميتهم les techniques de drague. هاد السيد هذا كندي سميتو ميستوري، راه كتب عليه داك نيل ستروس، كتب عليه في الكتاب ديال The Game. هاد الكتاب ديال The Game هو اللي بدا هاد البساله هادي ديال pick-up artist وداكشي، باش توصل عند الخبيري ويدير فيديوهات فيهم 30 دقيقة جالس في السطح ديال دارهم وتيقول لك كيف تصبح رجلا الفا الى اخره. نيل ستروز كان taux de conversion ديالو 3 من اصل 10. هذا ماشي نيل ستروس، ميستوري. هذا ميستوري هذا راه طويل في متر 88 وزوين، plutôt زوين. وهذا كنقول لك منظر لعلم الاغواء. منظر شنو المعنى ديالها؟ انه وصل لواحد ال niveau ديال الكماليه، ولا كيفهم بزاف هادشي، وانا كيبان لي تخربيق ولكن مزيان. اذا ال conversion ديالو 3. الا كنتي باغي تبدا في هاد البساله هادي، عرف باللي راه 7 غيقمعوك، 7 غيقمعوك. دابا تخيل معايا، انت انسان بعقلك، والديك كبروك وخسروا عليك فلوس، وباك طاح وناض في الحياه، وشحال ديال البطاطا خسر عليك، في الاخر غتمشي في الزنقه، غتلبس، غدير التشويكه، وغتمشي عند الدريه في الزنقة اللي ما تتعرفش الصبه منين جات، غتقول لها عجبتيني وجاتني، تيضحكني، عجبتيني وجاتني الفرصة انني نهضر انا وياك، ولا انني ما عرفتش واش غير بوحدي اللي كيجيني هادشي راه بساله، وهذا الشيء ما يمكنش اصاحبي. انا نكمل لكم القصة ديال ايوب. ايوب هذا قلت لكم كانت عنده 22 عام في 2019، donc نتوما غتكونوا استنتجتوا، الا كنتوا الناس كيفكروا مزيان غتكونوا استنتجتوا انه دابا عنده شحال؟ 2019 دابا غتكون عنده تقريبا واحد 27 عام. ايوب قبل خدمه، ايوب كيجلس في راس الدرب باللي بالحشيش وما عنده لا خدمه. الدريات اللي كانوا معاه تزوجوا، كاين اللي مشات للامارات، كاين اللي مشات لبرا، كاين اللي بحكم انه كانوا في l'entourage ديالي عرفت كل وحده فين مشات. ايوب بقى بوحدو وبقى دابا هو دابا في هذا الوقت هذا اللي كنسجل انا، جالس في راس الدرب وكيعيش على الماضي، كيعاود على الماضي. ايوب 27 عام، بداو كيطيحوا ليه سنان بكثرة الكارو والحشيش. ايوب 27 عام ما عمرو خدم. ايوب 27 عام الباك ما عندوش. ايوب 27 عام الصحة ديالو مشات. ايوب 27 عام، زيدوا من راسكم. ولا كانت هاد القصة ديال ايوب ما عنات لكم والو، حيت ايوب انا اللي كان صاحبي. كاينه قصة ديال زكريا الخضيري. زكريا الخضيري اللي كل التعاطف معاه، انا عارف انه ما بقاش stable mentalement مؤخرا، بدا كي راكم الا كنتو كتبعوها تكونوا شفتوا هذوك الفيديوهات ديالو ديال ان هاد المشهورة طاحت فيها حيت لاحت التصويره ديال اللون الخضر، وانا قلت لها في ال message اللون الخضر الدون خوان، وانا بنا الدون خوان. انا هاد السيد عرفتو في الفيديو ديالو مع بلال فريحه، عرفتو في الفيديو ديالو مع بلال فريحه، انا كنت كنصحابو غير كيضحك، ولكن صدق ما تيضحكش للاسف. هاد السيد هذا عنده 30 عام، عنده licence في الفلسفه، والخدمة الوحيدة اللي كيدير هي يوتيوب، كيلوح فيديو في السيمانه. ما بقاش كيشيفري مؤخرا. قال شحال هادي انه كان كيربح 2000 درهم في الشهر، كنظن دابا نقصات بزاف. فاش كتكون عندك الخدمة الوحيدة يوتيوب، الى شي نهار واحد في ميريكا رشقات ليه ويسوبريمي لك la chaîne ديالك وكطرا، غتصبح الغد ليه ما عندك ما يتكال. غتصبح الغد ليه كما كيقولوا les Français sous un pont، تحت شي قنطره، فهمتي؟ ولك ان تتخيل زعما واحد عنده 30 عام ما عنده حتى شي حرفه من غير الفلسفه، اللي licence في الفلسفة راه هي والو، راه هي والو، علم ديال التخربيق اللي ما غادي ينفعك في حتى شي حاجة من غير انك تولي استاذ سنكافاتي لابس كرافاطه وقميجه كاروات، تتشد 5000 درهم في الشهر، راك عارفين هذاك ال modèle typique ديال الاستاذ. السي زكريا ما بقاتش عنده هاد الفرصة هادي باش يولي استاذ، حيت فات 30 عام، وفن الاغواء ما غاديش يوكلو طرف ديال الخبز. واخا سمعت باللي كيدير شي استشارات، ما استشارات ب 300 ولا مع 100 درهم، ما تنظنش ان الناس كيديروا عنده استشارات. انا هادشي اللي قدرت نستنتج، حيت راه ما يمكنش واحد عنده العقل غيمشي يسول واحد عمرو تصاحب ولا ما عرف على كيفاش يطيح الدريات. سي كيبان لي انا بسالة. وهاد المحتوى ديال الاغواء بدا كيخدم مزيان. علاش؟ ماشي كيخدم زعما تيصدق، تيخدم زعما الفيديوهات ديالو تيمشيو مزيان. علاش؟ حيت الدراري ديال دابا عندهم مشكل كبير في التعامل مع الدريات. الدراري ديال دابا عندهم مشكل كبير في الحياة بصفة عامة. الدري ديال 16 18 عام كتلقاه في ال pic ديال les hormones ديالو، la sexualité ديالو غادا مزيان، فهمتي؟ ديما منتصب، ديما تيدور تيقلب، ولكن الدريات ما يتانتريسوش ليه. علاش؟ الدري 16 18 عام راك باقي غا طفل، باقي طفل انت. دابا في هذا الوقت هذا كيجي صعيب انك تاخذ شي دريه ولا تصاحب مع شي دريه. داكشي علاش كيدوزو لهاد الحل ديال الطرق كيف تطيح دريه وكيف تحصل على الحب وداك. وكنتمنى زعما كنتمنى ان هاد الدراري الصغار يعرفوا دغيا ان هادشي تضيع الوقت، ما يضيعوش فيه الوقت بزاف. الا درتي هادشي عام عامين وفهمتي انه ضيع الوقت، مزيان. اما لا بقيتي في هادشي بحال الاخ زكريا 12 عام ولا 10 سنين، راك انت الذكاء ديالك هابط، والكلمة ديال حمار كبيرة في حقك. السؤال اللي غيكون كيدور لك في بالك دابا هو كيفاش انا دابا باقي دري صغير، كيفاش غادي نقدر نتصاحب مع الدريات ولا نقدر ندير علاقة مع الدريات الا كان الاغواء غير تخربيق؟ اول حاجة خصك تعرف باللي العلاقات ما خصهمش يكونوا الهدف ديالك من الحياه. كنظن هذه القاعدة كتسمعها بزاف، غير هي حتى شي واحد ما كيطبقها، حتى شي واحد ما كيطبق هذه القاعدة ديال ان العلاقات بصفة عامة لا مع الرجال لا مع العيالات ما خصهمش يكونوا اولويه. اولوية خصها تكون هي الصحة ديالك وهي الفلوس. ولا كنتي دري صغير 16 17 18 عام، انا عارف انك عندك واحد الزربه، كتسحب باللي هاد العمر هذا خصك تصاحب فيه، خصك دير فيه بزاف ديال الحوايج، وباللي غتكبر ما غتبقاش. ثق بيا، ثق بيا صديقي، غير ارتاح، غير ارتاح. العمر ديالك نتايا ديال دابا غيكون من اكفس العمر، غيكون من اكفس مراحل العمر ديالك مع الدريات. خاصك تسمع هاد العبارة مزيان وتحاول تفهمها. انت دابا 16 17 18 عام راك والو، راك والو بالنسبة للدريات. انت طفل، انت كنت طفل، واخا الدريه عندها 18 عام انت طفل. علاش؟ حيت الدريات كيبلغوا بكري. المفهوم ديال العمر عند الدراري والدريات مختلف بزاف، اذا ما تحاولش تقارن راسك مع الدريات. انت كدري عنده 18 عام باقي برهوش، مع احتراماتي لك، انت باقي غالبا كيصرفوا عليك والديك، باقي ساكن مع داركم، باقي ما عرفتيش بزاف ديال الحوايج على الحياه. واللي كننصحك به هو تركز على القراية ديالك. الا كنتي كتقرا تركز على القراية ديالك، الا كنتي كتخدم شي حاجة ركز على الخدمة ديالك. والهدف هو البارح، اليوم زعما الهدف هو اليوم يكون احسن من البارح. حاول تطور راسك بشوية بشويه، وما تخاف ما والو. مع الوقت غيبدا الدريات هما غادي يبداو يجيو عندك الا احترمتي القواعد ديال الصحة والفلوس اولا. الا احترمتي هاد القواعد غيبدا مع الوقت الدريات هما يجيو عندك. انا عارف هاد الهضرة هادي ما غتدخلش لك راسك، انت كدري صغير هاد الهضرة هادي غتبان لك بحال كنتفلى عليك، mais ثق بيا راه هي الواقع. هادشي ما كيعنيش انك غتولي زعما راهب، انك ما غاديش تمارس الجنس ولا انك ما تصاحبش. خلي التصاحب كما قلت لك في الثالث، ثالثا هو ثالثا يكون ما يكونش اولويه. و l'entourage ديالك راه فيه بزاف ديال الدريات. الا كنتي كتقرا راك تتقرا مع بزاف ديال الدريات، الا كنتي في la fac راك انت مع بزاف ديال الدريات، الا كنتي خدام كذلك. اذا حاول انك تشوف الدريات اللي انت كتعجبهم. غتقول لي كيفاش نعرف؟ شي الدريه اللي كنتي انت كتعجبها غدير جميع الوسائل باش تسهل عليك الطريق انك تهضر معها. كما قلت لك، الا شي دريه كنتي انت كتعجبها غدير خطوات، ما غتهضرش معاك mais غدير خطوات غير مباشرة باش تقول لك راه انت تعجبني. ما بغيتش نتعمق في هذا الموضوع هذا ديال كيفاش تعرف الدريه تبغيك ولا لا، حيت ماشي هو الهدف من هذا الفيديو. الهدف ديال هذا الفيديو هو تعرف باللي هادشي تخربيق. في الاول ديال الفيديو عطيت قصص ديال الناس واقعيين باش تختصر عليك بزاف ديال الحوايج. الا كنتي غتضيع وقتك في هادشي حاول تسمع هذا الفيديو هذا واستفد. المهم هنا غيسالي هذا الفيديو هذا. لا عندك شي استفسار، شي انتقاد، تقدر تخليه في commentaire. حياك الله.